وهيدي مدرستي Maya School of Arts and welcome to my YouTube channel. اليوم يا حلوين انا معلمتكم بالرقص الشرقي. نزلت مسبقا فيديوهات كتير حلوين عن الرقص الشرقي، بس اليوم انا جيتكم برقصه جديدة وراح اعلمكم اياها step by step لتزبط معكم باخر الفيديو. ما راح طول عليكم، بس عليكم الفولار الشرقي ويلا نبلش. بس قبل ما تنسوا تعملوا لي subscribe على my YouTube channel، like and share the video وتبسوا زر الاشعارات and follow me on Instagram, TikTok, Snapchat and Facebook. Let's go! ويلا نبلش. هيدي رح تكون جهة اليمين وهيدي جهة الشمال. رح نحط اجر اليمين لقدام على راس اصابعنا وانا واقفة على اجر الشمال ورا. بنحط ايدينا كأنه عم نقول no no. بنبلش بخصري قدام ورا قدام ورا. الحركة هي مثل ال U، down up down up، كأني عم بضرب خصري بدربكة قدام ورا قدام ورا. 8 7 go. بحط اجر اليمين and go no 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 no. من بعد بحط ايد الشمال على راسي، سكر شوي اجري بتعجب، بحط ايدي هون وبعمل برمتين ورا ورا والثالثة ورا. البرمة تكون كتير حنونة بطيئة وراسي كأنه حدا عم يحكي لك نيك and 1 2 3. نعيد الحركة الأولى والثانية. بنبلش قدام ورا قدام ورا، collect down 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 وهيدي up. منعيد 5 6 7 go. 1 2 3 4 5 6 7 8. فيكم تعملوا 4 برمات سريعين أو بطيئين حسب ال music. من بعد خلصنا down down رح نحط اجر اليمين قدام، رح اضرب 1. so ايد اليمين جالسة 1، الايد اللي طلعت بضرب لورا and 2. نرجع نعيد 7 go. اجر اليمين ضربت، بخلي اجري محلهم، ببرم تاني جهة and ضربة، بحط اجري اليمين لقدام، بنزل وبعلش على فوق up. هيدي الحركة شوي بتضيع، فكروا انه انتم حطيتوا اجر اليمين، هلا بدكم تضربوا بخصر الشمال واجر الشمال ضربة كاملة تقريبا عم بضرب. نعيدها 7 go. 1 ضربة كاملة 2. وهلا رح زيد شوية بهارات بايدي. الايد اللي كانت ممدودة والايد الثانية على راسي ضربتها، هيدي الايد رح تعمل حركة مهضومة كأنها عم تشيل شعري، شلت شعري and تك. ما تنسوا هيدا الفيديو فيكم توقفوه وقت ما بدكم وتعيدوا الحركات شوي شوي. رح نعيد from the top. 7 go. 1 2 3 4 5 6 7 and 1 2 3 4 drop here. ورا، ورا، step، ترارام بام، ترارام بام، هيك، ها. خلينا نعملها على ال music. Good job. إذا بعد ما لقطتوا الحركات please عيدوا الفيديو من الأول، هو صار بين إيديكم، وإذا زبطت معكم يلا نعيد على ال music. بتمنى تكونوا حبيتوا الفيديو، كنتوا رائعين، برافو عليكم. الفيديو صار بين ايديكم والفيديوهات المسبقة، فوقتها بدكم عيدوا الرقصة، تمرنوها، you can do it، رح تزبط معكم شوي شوي مع الإعادة ومع التكرار، رح تحسوا جسمكم عم يتجاوب معكم وعم تحسوا بالنكهة الشرقية. بحبكم كثير، مثل العادة رح احضر لكم فيديوهات بعد أقوى. Keep on practicing, you can do it. Bye everyone. Hey, hey, 1, 2, 3, go! Oh.